من الجولاني إلى الشرع. من هو الجولاني؟ وما هي الأسرار التي يخفيها خلف جدران حكمه في سوريا؟ هل تربطه علاقات مشبوهة بإسرائيل أم أن هناك خيوطا أخرى تدبر خلف الكواليس؟ ماذا عن أسرته التي تثار الشكوك حول ولائها وماضيها؟ ما هو أصله الحقيقي وإلى من يرجع نسبه؟ تلك التحولات السريعة في مسيرته، هل هي مجرد مصادفات أم أن هناك خطة محكمة تدير كل هذه الأحداث؟ ما هي الشخصيات المتعددة التي ظهر بها الجولاني بدءا من الانتفاضة الفلسطينية عام 2000 إلى انضمامه إلى داعش ثم القاعدة ثم أصبح أحمد الشرع؟ تعالوا معنا في رحلة مثيرة تختصر قرابة 40 عاما، نكشف فيها عن حياته الغامضة بدءا من طفولته إلى الآن، لنفهم كيف استطاع الجولاني أن يدير لعبة الموت والسيطرة في واحدة من أخطر مناطق العالم. أحمد الشرع من عائلة الشرع التي يرجع نسبها إلى عشيرة السلامات، التي هي فخذ من قبيلة ولد سليمان من قبائل ضنا من بني تغلب الوائليين بن ربيعة، ملوك العرب في الجاهلية. عشيرة السلامات أغلبهم سكنوا في الجولان وتوزعوا فيها، وتعتبر عائلة الشرع عائلة غنية تمتلك الكثير من الأملاك، لكن الأهم أنها أسرة نضالية ضد الاستعمار والانتداب الفرنسي. فقد كتب حسين والد أحمد الشرع كتابا أسماه الثورة المنسية، يتحدث فيه عن دور عائلة الشرع في ثورتهم ونضالهم ضد الانتداب الفرنسي قبل 100 عام. لكن نظام حافظ الأسد البعثي حاول أن يمحي هذا التاريخ بكل الوسائل. إن والد أحمد الشرع أجبر على مغادرة منزل العائلة في هضبة الجولان قبل ولادة ابنه، عندما استولت إسرائيل على المنطقة في حرب الأيام الستة سنة 1967. كان والد أحمد الشرع وهو مهندس نفط متدينا كما يتذكر رواد المسجد الأموي، وكان يتلو القرآن عن ظهر قلب، لكنه كان في علاقة غير مستقرة مع النظام في دمشق قبل أن يغادر إلى السعودية، وكان قد شارك في بعض الاحتجاجات ضد حزب البعث في سوريا، فسجن على إثر ذلك مرات عدة. بعد ذلك وبعد خروجه من السجن سافر والد أحمد الشرع إلى السعودية، حيث ولد فيها أحمد سنة 1982. وبعد انتهاء فترة العمل بالخارج انتقلت العائلة إلى المزة، حيث افتتحت متجرا صغيرا ووكالة عقارية، وقد استولى النظام على المتجر خلال المراحل الأولى من الحرب، ولا تزال الوكالة تحمل اسم الشرع للعقارات رغم أنها أغلقت هي الأخرى. طفولة أحمد الشرع وبداية شبابه. كان أحمد الشرع في طفولته وبداية شبابه إنسانا خجولا، كما ذكر ذلك بعض سكان الحي الذين كانوا يعرفونه. يقول الحلاق الذي كان يحلق لأحمد الشرع، والذي عاد إليه أحمد الشرع بعد دخول دمشق وسقوط النظام، وهو يتذكر كيف كان يتجاذب أطراف الحديث معه أثناء حلاقة شعره. قال: كانت آخر مرة ربما قبل 15 سنة. كان خجولا جدا ومهذبا جدا، وفي يوم من الأيام اختفى، وقد صدمنا عندما شاهدناه على شاشة التلفاز بعد بضع سنوات باسم أبو محمد الجولاني. وقال أحد التجار الذي كان جارا لأحمد الشرع أنه كان يعرفه هادئ الطبع وخجول، لكن كانت تظهر على وجهه علامات الحزن. قال: كنا نجلس في كثير من الأحيان ونتحدث، لقد أحببته حيث كان هادئا وخجولا وكان رصينا. وأضاف رجل الأعمال أن أحمد كانت تبدو عليه أيضا علامات الحزن، وكأنه غاضب من العالم بأسره. الجولاني والانتفاضة الفلسطينية. تأثر الجولاني في شبابه بالانتفاضة الفلسطينية الثانية عام 2000، وبدأ يفكر في الدفاع عن الأمة
التي كانت تتعرض للاضطهاد من قبل المحتلين والغزاة. وكان في ذلك الوقت في سن 18، فنصحه شخص بالالتزام بالصلاة في المسجد وقراءة القرآن. بدأ يخالف أباه في التوجه، ولم يكن متفقا فكريا مع والده في القضايا العقدية، لكنهما اتفقا على حب فلسطين وفي الرغبة بالدفاع عن الفلسطينيين. كانت الانتفاضة الفلسطينية كالشرارة التي جعلته مصمما على القيام بدور نشط في السياسة. وبعد هجمات 11 من سبتمبر سنة 2001 انتقل إلى العراق، حيث وصل قبل الغزو الذي قادته أمريكا وبريطانيا في 2003، لكنه كان بدون أن يدري جزءا من مخطط أسدي إيراني لزعزعة أمن العراق بعد الغزو الأمريكي. أولا، كان نظام دمشق يخاف من أن يشمل قانون اجتثاث البعث الفرع السوري منه. ثم كان هناك مخطط إيراني لتصوير السنة كإرهابيين لتمكين الشيعة، ونجحوا في ذلك. إيران طلبت من بشار فتح معسكرات تدريب في سوريا للجهاديين وتجنيدهم وتسهيل وصولهم للعراق. تسلم الملف آصف شوكت، صهر الرئيس ورئيس المخابرات العسكرية حينها، وهذا الكلام هو بشهادات مقربين منشقين. إذن أحمد الشرع المعروف بأبو محمد الجولاني حينها كان يعمل دون أن يدري تحت الراية الأسدية الإيرانية مثل آلاف السوريين الذين استعملت عاطفتهم الدينية للتحكم بهم وتسييرهم. تلك الفترة اتسمت بمواقف غريبة من النظام السوري، حيث كان نظاما علمانيا من الناحية النظرية ومعاديا لنظام صدام حسين. لكن مع مرور السنوات شجعت مخابرات النظام الشباب السوري على الذهاب للقتال ضد الأمريكيين في العراق، ربما بهدف ضرب عصفورين بحجر واحد، وهما التخلص من الإسلاميين في سوريا وإشغال القوات الأمريكية وثنيها عن تغيير نظامه. ذلك القرار أتى بنتائج عكسية، فقد برز الجولاني في صفوف الفرع العراقي من تنظيم القاعدة، والذي كان معروفا بأساليبه المتطرفة. وفي إحدى المواجهات اعتقله الأمريكيون واحتجزوه في معسكر بوكا، وهو السجن العراقي الذي ضم عددا كبيرا من الجهاديين الذين أصبحوا لاحقا شخصيات بارزة، ومنهم أبو بكر البغدادي زعيم تنظيم داعش فيما بعد. بقي في السجون الأمريكية 5 سنوات كعضو في القاعدة. يذكر أنه عمل في السجن مدرسا للسجناء، وكان موضع احترام وتقدير، ويعتقد أنه ترقى بسرعة في صفوف المنظمة الجهادية حتى أصبح من المقربين لأبي مصعب الزرقاوي. وبرز الجولاني خلال فترة نشاطه في العراق تحت إشراف أبي مصعب الزرقاوي مؤسس تنظيم القاعدة في العراق، حيث لعب دورا محوريا في تسهيل العمليات عبر الحدود، مستفيدا من أصوله السورية ليكون حلقة وصل بين المقاتلين الأجانب والمحليين الذين نفذوا هجمات وعمليات انتحارية. ثم انتقل إلى لبنان في عام 2006 بعد مقتل الزرقاوي، حيث قيل إنه أشرف على تدريب الجماعة المسلحة اللبنانية جند الشام، ويعتقد أنه سافر بعد ذلك إلى العراق مرة أخرى، حيث سجن من قبل القوات الأمريكية لفترة من الوقت، وانضم إلى تنظيم الدولة الإسلامية في العراق بعد إطلاق سراحه عام 2008. وفي عام 2010 اعتقلته القوات الأمريكية في العراق. مرحلة الجهاد الثانية واقتتال الجندي مع قائده. في عام 2011 انتقل إلى سوريا بعد إطلاق سراحه وبعد بدء الثورة السورية تحت إمرة القاعدة. عمل مباشرة مع أبو بكر البغدادي كقائد لزعيم جبهة النصرة التي أسسها كامتداد للقاعدة في العراق، وأقسمت الولاء للظواهري زعيم القاعدة حينها، لكنه لم يأتمر بأمر البغدادي. وعندما حاول البغدادي دمج النصرة بداعش،
انشق عنها وحول جبهة النصرة إلى جبهة تحرير الشام، وذلك بعد صدام واقتتال حصل بين الطرفين، جبهة النصرة وتنظيم الدولة الإسلامية. فقد كان تنظيم الدولة الإسلامية هو من أمد جبهة النصرة بالسلاح والمقاتلين في بداية الأمر، ولأجل هذا رأى تنظيم الدولة أن جبهة النصرة ما هي إلا امتداد له في الشام، فأراد البغدادي أن يضم جبهة النصرة إلى تنظيم الدولة الإسلامية ويكون معا تحت مسمى واحد، الدولة الإسلامية في العراق والشام. لكن الجولاني رفض هذا الاندماج، وبايع أيمن الظواهري زعيم القاعدة، وقبل أيمن الظواهري بيعة الجولاني له. رأى تنظيم الدولة أن هذا غدر من الجولاني الذي كان جنديا من جنود البغدادي، وأنه كان الأولى على أيمن الظواهري عدم قبول بيعة الجولاني له. وأصدرت وقتها العديد من الخطابات والرسائل والكلمات الصوتية من كلا الطرفين، حتى وصل الأمر إلى تجهيل زعيم القاعدة أيمن الظواهري من قبل المتحدث الرسمي لتنظيم الدولة أبو محمد العدناني في كلمة صوتية بعنوان عذرا أمير القاعدة، وكلمة أخرى بعنوان والرائد لا يكذب أهله. بعدها بدأت الاتهامات بين الطرفين أن تنظيم الدولة يحرر المحرر ويقاتل إخوانه، وأنهم خوارج أو بغاة، وأن جبهة النصرة يتحالفون مع المرتدين، وأنهم لا يقيمون شرع الله في مناطقهم، وغير ذلك من الاتهامات. ثم خرجت فتاوى كثيرة للشرعيين في التنظيمين، تنظيم جبهة النصرة وتنظيم الدولة الإسلامية. زعم تنظيم الدولة أن جبهة النصرة طائفة ممتنعة عن تحكيم الشريعة، ثم لاحقا طائفة مرتدة بسبب تحالفها مع مرتدين. وزعمت جبهة النصرة أن تنظيم الدولة بغاة أو خوارج يجب قتالهم واستئصالهم حتى يقطعوا شرهم. ثم حصلت المعارك والمواجهات الكثيرة بين الطرفين، قتل فيها العديد من جنود التنظيمين. في 9 يونيو عام 2013 أصدر الجولاني أول بيان صوتي له، أعلن خلاله مبايعة أيمن الظواهري زعيم تنظيم القاعدة، ولدى توليه قيادة جبهة النصرة. ذكرت مؤسسة كويليام البحثية البريطانية أن الجولاني لديه خبرة في العراق، مما يجعل قيادته لجبهة النصرة غير متنازع عليها. وعززت هذه الفترة اتصالاته بشبكات الجهاديين. في ديسمبر 2012 صنفت الخارجية الأمريكية جبهة النصرة كمنظمة إرهابية، وفي مايو 2013 تم تصنيف الجولاني إرهابيا عالميا. ورصدت واشنطن مكافأة تصل قيمتها إلى 10 ملايين دولار أمريكي مقابل الإدلاء بأي معلومات عنه. واستشهدت الخارجية الأمريكية بالرؤية الطائفية العنيفة للمجموعة، وقالت إن الهدف النهائي للجولاني هو الإطاحة بالنظام السوري واستبداله بدولة إسلامية. وفي 9 ديسمبر من العام نفسه أجرى مقابلة مع قناة الجزيرة مدتها 50 دقيقة، كانت الأولى له مع وسيلة إعلام تلفزيونية، لكنه لم يكشف وجهه، بل أدار ظهره للكاميرا، والتقطت العدسة جزءا صغيرا من رأسه وأنفه مغطى برداء أسود. أما اسمه الحقيقي فلم يكن معروفا حتى ذلك الوقت، وكان لقبه الفاتح أبو محمد الجولاني، المستوحى من لقب السلطان العثماني محمد الثاني الذي فتح القسطنطينية في عام 1453 وقضى على الإمبراطورية البيزنطية. وأوضح الشرع في تلك المقابلة أن مشروع تنظيمه جبهة النصرة يهدف إلى حكم سوريا وفق الشريعة. ثم أجرى الجولاني مقابلة ثانية مع الجزيرة القطرية، عرضت على جزئين خلال مايو ويونيو عام 2015 في مكان غير معروف بالشمال السوري.
لكن ناشطين قالوا آنذاك إن الأثاث الذي جلس عليه هو نفسه الذي كان موجودا في قصر محافظ إدلب قبل سقوط المدينة في يد المعارضة. وأكد أمير جبهة النصرة كما تم تعريفه في تلك المقابلة أن تنظيمه لا يريد أن يحكم سوريا، ومهمته هي إسقاط النظام وإقامة حكم إسلامي راشد. وفي يوليو 2016 ظهر الجولاني للمرة الأولى بالصوت والصورة مرتديا معطفا عسكريا وواضعا على رأسه عمامة شبيهة بعمامة أسامة بن لادن، معلنا فك الارتباط عن تنظيم القاعدة وتغيير اسم تنظيمه إلى جبهة فتح الشام. وإلى جانبيه جلس رجلان ملتحيان، على اليمين أحمد سلامة مبروك أبو فرج المصري القيادي في التنظيم، وعلى اليسار المرجع الشرعي له عبد الرحيم عطون أبو عبد الله الشامي، وهذا الأخير أيضا أجرى تغييرات في شكله وهندامه. كان ظهور الجولاني الأول منسجما مع الصورة المرسومة حوله، سواء على مستوى الخطاب الأيديولوجي أو المظهر الخارجي، لكن تلك الهيئة ستمر بسلسلة تحولات كبيرة في السنوات التالية. بعد حوالي 8 سنوات على مقابلته التلفزيونية الأولى، ظهر الجولاني في وثائق بثته شبكة BBS فروملين الأمريكية، وهو يجلس بمواجهة الكاميرا بهيئة مختلفة إلى حد كبير عما كانت عليه في السابق، وبدت لحيته مشذبة وأقصر من قبل. لم تثر تلك التغييرات ضجة أو اهتماما واسعا آنذاك، ربما لأن ساحة الصراع كانت هادئة وخلت من أحداث كبرى. وقال الشرع للصحفي الأمريكي مارتن سميث في فبراير 2021 إن معركته مع رئيس النظام بشار الأسد وليست مع الولايات المتحدة، مؤكدا أن هيئة تحرير الشام التي يتزعمها لا تشكل تهديدا للولايات المتحدة، واعتبر أنه على الحكومة الأمريكية إزالته من قائمة الإرهاب، وأن تصرفات نظام الأسد تتناسب مع تعريف الإرهاب لأنها تقتل الأبرياء والأطفال والفقراء والنساء، موضحا أن دوره يتمثل في محاربة قوات النظام وتنظيم داعش، وليس لديه أي عداء للمصالح الغربية. وأضاف أنه أولا وقبل كل شيء لا تمثل هذه المنطقة تهديدا لأمن أوروبا وأمريكا، وبشأن تصنيفه من قبل واشنطن والأمم المتحدة ودول عديدة كإرهابي. رأى الجولاني أن التصنيف غير عادل بل هو سياسي، وكان من الملاحظ أن زعيم هيئة تحرير الشام أراد نفي أي شبهة توحي بأنه يشكل تهديدا على المصالح الأمريكية، لافتاً إلى أنه حتى عندما كان عضواً في القاعدة لم يؤيد تنفيذ عمليات عابرة للحدود. وفي مقابلته الأخيرة مع شبكة CNN كرر الحديث ذاته، مشيراً إلى أهمية أن يتكيف الإنسان مع المتغيرات، وهو ما يعكس صفة البراغماتية التي يظهرها الرجل الأقوى في سوريا حالياً والباحث عن شرعية دولية. وفي يوليو 2016 أعلن الجولاني أن مجموعته قطعت علاقاتها بتنظيم القاعدة، وستعرف من الآن فصاعدا باسم جبهة فتح الشام. وفي 2017 أعاد هيكلة التنظيم ليصبح هيئة تحرير الشام، وهي ائتلاف من الفصائل الإسلامية بقيادة الجولاني. وفي يناير 2017 أخفق مشروع التنظيم في الاندماج مع فصائل أخرى، إذ قام بتغيير الاسم مرة أخرى إلى هيئة تحرير الشام. وعلى الرغم من الحفاظ على المبادئ الإسلامية، سعت الهيئة لتقديم صورة أكثر براغماتية تركز على الحكم المحلي والدبلوماسية بدلاً من الجهاد العابر للحدود. في عام 2021 قال الجولاني لشبكة BBS الأمريكية إنه تخلى عن أهداف القاعدة في الجهاد العالمي، وأكد قائلاً: كانت شراكتنا مع القاعدة
أمرا من الماضي كانت حقبة وانتهت. وأضاف قائلا: إنه حتى في ذلك الوقت عندما كنا مع القاعدة كنا ضد الهجمات الخارجية، وكان من المخالف تماما لسياساتنا تنفيذ عمليات خارجية من سوريا لاستهداف الأوروبيين أو الأمريكيين. لم يكن هذا جزءا من حساباتنا على الإطلاق، ولم نفعل ذلك على الإطلاق. إدلب، جمهورية الجولاني المصغرة. لقد سعى الشرع خلال السنوات الماضية إلى تحويل إدلب إلى نموذج عملي لرؤيته لمسائل الحكم والسلطة. ففي مطلع نوفمبر 2017 تشكلت في إدلب حكومة الإنقاذ السوري بدعم من هيئة تحرير الشام. تبع ذلك أسابيع من الصراع بين الحكومة الجديدة والحكومة السورية المؤقتة المدعومة من الائتلاف الوطني لقوى الثورة والمعارضة السورية، حيث قالت الأخيرة إن هيئة تحرير الشام قامت من جانب واحد بحل العديد من المجالس المحلية التابعة لها. وبحلول نهاية العام أصدرت حكومة الإنقاذ تحذيراً دعت فيه الحكومة المؤقتة إلى إخلاء مكاتبها من المناطق التي تسيطر عليها المعارضة لتتولى هي السلطة فعلياً. وقد تركت الهيئة لحكومة الإنقاذ مهام الإدارة المدنية، ومن بينها إدارة جهاز الشرطة، مع الاكتفاء بدور الإشراف عليها. ومن جانبها سعت الحكومة إلى تعزيز وجودها المجتمعي عبر تنفيذ مشروعات خدمة مدنية افتتح بعضها الشرع بنفسه، كما عمل الشرع على تأسيس قواته العسكرية وإضفاء بعض سمات القوات النظامية عليها من خلال إنشاء كلية عسكرية. وفي المجمل يمكن القول إن الشرع والهيئة وحكومة الإنقاذ قد حاولوا بدرجة ما تقديم نموذج إداري يسير الحياة نسبياً مقارنة بمحدودية الموارد وتكدس اللاجئين وصعوبة الأوضاع الأمنية، فضلاً عن العزلة عن العالم. ويتسم أسلوب الجولاني القيادي بالقدرة على التكيف مع الظروف، ففي البداية كان متجذراً في أيديولوجيا القاعدة، لكنه تحول تدريجياً نحو أجندة أكثر محلية. وأثبت الجولاني قدرته على الموازنة بين العمليات العسكرية والمفاوضات الدبلوماسية والإدارة المحلية، ما جعله شخصية محورية في الصراع السوري. وقد وردت تقارير واسعة النطاق تتهم هيئة تحرير الشام بممارسة التعذيب ضد المعتقلين لديها، وقد نفى الجولاني هذه الاتهامات، داعيا منظمات حقوق الإنسان لزيارة السجون وتفقد الأوضاع بنفسها. الجولاني وإسرائيل. ظهرت تكهنات وتحليلات عديدة خصوصا من قبل أعداء الثورة السورية مفادها أن الشرع عميل لإسرائيل صنعته بعناية ليسلمها سوريا على طبق من ذهب، واستدلوا بالاتجاه الذي يسمعه زوار أحمد الشرع من الأجانب والغربيين في الملف الإسرائيلي تحديداً. يحرص على تكرار القول بأن أولوية الحكومة السورية الجديدة هي التنمية المحلية، وليس فتح جبهة صراع عسكري مع إسرائيل أو غيرها. يعتبر مقربون من الشرع أن تكراره لهذه المسألة مع وفود فرنسية وألمانية وكندية وبريطانية زارته مؤخراً دافعه إيصال رسالة للإسرائيليين عبر أصدقائهم الأوروبيين تتميز بالنعومة وبترسيم الأولويات، لكنها قد تصبح في بعض التفاصيل محرجة. ويقول الشرع بأن سياسات إسرائيل في الحصار على أهل قطاع غزة وفي الإصرار على احتلالها 7 قرى صغيرة جدا ومزارع على الحدود مع لبنان انتهت طوال العقدين الماضيين بأن كان الحرس الثوري الإيراني على حدود إسرائيل في لبنان، وكانت إيران بالقرب من حدودها مع قطاع غزة بسبب تلك الممارسات الإسرائيلية التي يقول الشرع بأنها لا تتميز بأي حكمة. ويقول: نحن لا نعتبر مقدرات الجيش السوري السابق إلا جزءاً من التراث الذي يريد الشعب السوري طي صفحته. لكن الشرع
تحدث عن فارق بين قصف ذخائر ومعسكرات، وبين المساس بسيادة الأراضي السورية واحتلال المزيد من القرى والمناطق ما بعد خط الهدنة. يقترح الشرع بأن هذا السلوك الإسرائيلي الانتهازي سيؤدي إلى نتائج غامضة إذا ما استمر، قد يكون من بينها وصول المسلحين إلى عمق الحدود مع سوريا وإسرائيل وإلى لبنان، وقد يكون من بينها أيضا تحويل بعض الفصائل المعتدلة إلى أيديولوجيا متطرفة لا تحتاج أصلا لجيش ودولة مستقرة حتى تخلق تحديات جديدة للأمن الإسرائيلي. فلا بد أن يفهم الإسرائيليون بأن العبث الذي يمارسونه قد يرتد عليهم. المحقياديون في الثورة السورية إلى أن قوات فصائل المعارضة التي يزيد تعدادها عن 100,000 مقاتل هي عماد جيش سوريا المستقبلي، لكن هذه القوات ليست نظامية وتعمل بموجب عقيدة حرب العصابات، ولا تحتاج لمعسكرات ومرافق ومطارات إذا ما قرر الإسرائيليون الاستمرار فيما يفعلونه، لأن الفارق محدد في ذهن الثورة السورية بين إلغاء اتفاق الهدنة لأغراض أمنية وبين السعي لاحتلال أراضٍ سورية بصيغة تهدد ثورة الشعب السوري وحريته. الطاقم المساعد للشرع يتحدث عن فصائل الثورة باعتبارها فصائل مجاهدين بالأساس، وعن وجود تشكيلات تنظيمية جهادية يبذل الشرع والقادة جهدا كبيرا لإخضاعها لمنطق بناء دولة وجيش نظامي. وقال الشرع لوفد أوروبي: دعمكم الدائم لإسرائيل أحضر إيران إلى لبنان وغزة، عليكم إبلاغ أصدقائكم بأن الاستمرار في خطواتهم ضد الشعب السوري يمكن أن يتحول بكل بساطة إلى مسألة جهادية ضد اليهود وكيانهم. فالشرع وتشكيلاته وفصائله يقرؤون قصف الميناء في طرطوس واللاذقية والمطارات ومراكز الأبحاث في دمشق ودرعا باعتباره قصفا لمنشآت مدنية وليس لبقايا النظام المخلوع ومرافقه. تمنى الشرع على من يمولون إسرائيل تجنب اختبار صبر الثورة التي تحكم الآن، فقد أسقطت النظام المخلوع وأبعدت إيران وحرسها الثوري ومقاتلي حزب الله ومجموعات متنوعة من المسلحين الشيعة، وبالتالي هي فصائل متفرغة للقتال الآن، ولن تلتزم كثيرا بتلك القواعد الدولية في الاشتباك إذا ما أصر الإسرائيليون على اختبار صبرها أو الإساءة لمشروعها في بناء الوطن السوري وإعاقته. الجولاني والطوائف. الجانب الطائفي الذي مثل سمة من سمات المشهد السوري خلال السنوات الماضية فقد ابتعد عنه خطاب الشرع، مشيرا إلى أن المواطنين السوريين المسيحيين في حلب يعيشون بأمان بعد سيطرة المعارضة على المدينة، كما شدد على توجيه رسائل طمأنة إلى العلويين والدروز والإسماعيليين تطمئنهم على مستقبلهم، وتشدد على أنه لا يحق لأحد أن يلغي وجود طوائف أخرى أو يهمشها، وأن حكم القانون يفترض أن يسود على الجميع. لقد تواكبت تصريحات الشرع مع إصدار إدارة الشؤون السياسية لعدة بيانات، أحدها موجه لأهالي مدينة السلمية التي يعيش بها مكون كبير من الطائفة الإسماعيلية، يطمئنهم على أرواحهم وممتلكاتهم ويدعوهم إلى الوقوف صفا واحدا ضد الظلم والاضطهاد. فيما وجه بيان ثان لأبناء الطائفة العلوية في ريف حماه يدعوهم إلى فك الارتباط بنظام الأسد وأن يكونوا جزءا من سوريا الجديدة التي لا تعرف بالطائفية حسب نص البيان. ووجه بيان ثالث إلى الأكراد بمدينة حلب يدعوهم إلى البقاء في المدينة للعيش فيها بحرية وكرامة، ويدين ما تعرضوا له سابقا من تنكيل على يد تنظيم الدولة الإسلامية. فيما ناشد بيان رابع أهالي قريتي نبل والزهراء الشيعيتين بعدم الوقوف إلى جانب نظام الأسد
والتكاتف مع الشعب السوري لبناء دولة جديدة تحفظ تماسك نسيج المجتمع، وذلك بعد أن ساعدت هيئة تحرير الشام أبناء القريتين على الرجوع إلى منازلهم بأمان. وهذا كله قبل إسقاط نظام الأسد، ولكن الجولاني شدد على هذا المبدأ حتى دخوله دمشق وإسقاط النظام. الجولاني أستاذ العلاقات الدولية حرص الشرع على الإشارة إلى حرصه على ألا تتحول سوريا إلى مصدر للأزمات لدول الجوار، وهو ما شدد عليه في كلمة مصورة قصيرة وجهها إلى رئيس الوزراء العراقي محمد شياع السوداني، خاطبه فيها بألفاظ التوقير، داعيا إياه لعدم الزج بالعراق في شؤون سوريا الداخلية، في اتساق مع بيان وجهته إدارة الشؤون السياسية إلى الحكومة العراقية يطمئنها بأن سوريا الجديدة ستكون صديقة للعراق وليست مصدرا للتوتر بالمنطقة. وهو ما تكرر في بيان آخر موجه للشعب اللبناني بأطيافه كافة. كما وجهت إدارة الشؤون السياسية بيانا إلى موسكو يشدد على أن الثورة السورية لم تكن يوما ضد أي دولة بما فيها روسيا، ودعاها إلى عدم ربط مصالحها بشخص الأسد ونظامه، وبناء علاقات إيجابية مع الشعب السوري تقوم على الاحترام المتبادل والمصالح المشتركة، مع التعهد في بيان إضافي بحماية رعايا روسيا والصين في سوريا والبعثات الدبلوماسية للبلدين. في المجمل حرص الشرع وإدارة الشؤون السياسية أن يظهروا في مظهر رجال الدولة وليس رجال الفصائل والميليشيات. ولذا أشار الرجل في لقاء CNN إلى أن مستقبل سوريا لن يحدده شخص يحكمها، إنما مجلس شورى يصوغ دستورا ولوائح تنظيمية لإدارة شؤون البلاد، وأن هيئة تحرير الشام نفسها مجرد وسيلة يمكن الاستغناء عنها إذا انتهت وظيفتها. بيد أن الطريق لما يقوله الشرع أو الجولاني مليء بالتفاصيل والأسئلة الشائكة التي لم يطرح لها جوابا، ولا يبدو أن ثمة جوابا حاضرا حيالها، وهو ما يضع سوريا الجريحة والممزقة أمام مرحلة انتقالية من المحتمل أن تكون عسيرة وقلقة للغاية. وقبل أيام قليلة من سقوط الأسد وفراره مع عائلته إلى روسيا، بدأ الجولاني استعمال اسمه الحقيقي أحمد الشرع بشكل رسمي في البيانات والتصريحات والأخبار التي تبثها الهيئة وإدارة العمليات العسكرية للفصائل السورية، ما يعكس رغبته في تقديم نفسه إلى العالم كشخصية تختلف تماما عن شخصية القيادي في تنظيم متشدد. يريد الشرع أن يقنع الدول العربية والأجنبية بقدرته على إدارة العملية الانتقالية في سوريا، دون أن يوضح مصير الدور الذي يمكن أن يلعبه هو أو الهيئة في المستقبل. وأرسل عدة إشارات إلى الولايات المتحدة بشأن استعداده للتعاون في عملية التخلص من الأسلحة الكيميائية التي كانت بحوزة قوات الأسد، وكذلك فيما يتعلق بالمعتقلين الأمريكيين المختفين في سجون النظام. وقال في تصريح صحفي إن سوريا الجديدة لا تريد الحروب. بدورها أعلنت واشنطن أنها بعثت عدة رسائل عبر تركيا إلى فصائل المعارضة السورية، ورحبت وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون بتصريحات الشرع حيال الأسلحة الكيميائية، وأوضح أنه يعمل من خلال مجموعات على الحيلولة دون وقوع تلك الأسلحة في أيدي أطراف سيئة. كما نقلت صحيفة واشنطن بوست عن مسؤول أمريكي قوله إن الولايات المتحدة تدرس إمكانية حذف هيئة تحرير الشام من قائمة الإرهاب، وفي مؤشر على نجاح الهيئة في إقناع الخارج بقدرتها على إدارة مرحلة الانتقال السياسي في سوريا، أعلنت العديد من الدول إعادة افتتاح سفاراتها في دمشق. والتقى الشرع في دمشق مع وفدين من قطر وتركيا،
ضم وزير الخارجية التركي هاكان فيدان ورئيس الاستخبارات إبراهيم قالن ورئيس جهاز أمن الدولة القطري خلفان الكعبي برفقة فريق استشاري موسع. وحتى الآن تبدو الأمور في طريقها إلى الاستقرار السريع في سوريا، إذ أعلنت حكومة تصريف الأعمال برئاسة محمد البشير إلغاء حظر التجول في كافة المناطق تقريبا، وعودة الحياة والأعمال إلى طبيعتها، إلى جانب افتتاح المدارس والجامعات والمطارات قريبا.